في شوربات اي مثل هذه الشغلات تمرين. لا، يعني مال كلنا نتسوق، احنا كنا ببانا من اجينا نتسوق كل شيء، بس من طبينا للسوق شفنا لا والله على قد الامكانيه وعلى النت. بعد شوي. طيب، بالتأكيد يعني المواد الآن معدل الارتفاع اللي بيها ببعض المواد أكثر من 500% للمواد الغذائية الآن إذا لاحظها بالسوق، وغير مبرر. هذا الارتفاع غير مبرر إذا نقيسه مع فرق سعر الدولار اللي هو احنا ممكن